اخوان، شنو هو السبب اللي خلى الحكم يلغي هذا الهدف؟ هذا هو بيت صحيح، ما فيه حتى شي حاجه. هذا هو البيت اللي خلق جدل كبير ما بين الماتش ديال الزمامره واتحاد تواركه، والحكم لغى هذا البيت هذا. ما عرفناش شنو هو السبب ديالو، واش قاسو في ايدو اللعاب او coup franc ديال الجول. لا، ما كاين حتى شي حاجة من هادشي. اللعاب ضربه براسو، تهز قبل من الجول وماركا، بيت صحيح. هو قال لك coup franc ديال الجول. ديالاش اخويا coup franc ديال الجول؟ راه اسباب ديال كره القدم وضعف ديالها راه هما التحكيم. التحكيم فاشلين اصاحبي. الا بغيتي تصلح كره القدم، اول حاجة تصلح الحكام. الحكام راه ما كيفهموش في الكره. تشوف معايا البيت، ما فيه حتى شي حاجه. شوف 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 شوف، اللعاب تهز قبل من الجول، شوف، ما فيه حتى شي حاجه. هذا بيت صحيح. هذه مجزرة تحكيميه، هذه ما بين هذه مجزرة تحكيميه. صالح التوارقه صاحبي، الظلم هكاك، حيدوا لهم ثلاثة النقاط هكاك. شوف معايا صاحبي، شوف معايا هكاك، ما كاين حتى شي حاجة. علاش تحيد البيت؟ شان جميع الزوايا، نشوفوها من جميع الزوايا بانه بيت. هذاك الشيء اللي شفتيه حتى هو اللي شفناه حنا، كيبان لنا حنا. هادشي اللي تشوفوا انت في الفار هو اللي بان لنا حنا، كيبان لنا بانها بيت صحيح.